تعالوا وياي نسوي أطيب عرايس بالجبنة، طريقة سهلة وسريعة كلش. جبت نص كيلو لحم وخليت ملعقة ملح، أنا أستعمل ملح هملايا، إذا تريدون ملح الأبيض كلش طبيعي حسب الملح اللي تستخدموه بالبيت. خليت ملعقة فلفل أسود وملعقة كمون. وأنا بما إنه اللحم طلعته شوية من المجمدة فشوية كان جامد وياي اللحم، ظليت أعجنه للحم كله حتى يتجانس ويا البهارات. بعدين جبت خبز التورتيا وخليت بيه اللحم، تفرشوه كل زين. وبعدين تخلون فوقها الجبن ونسدها. سويتهم للعشاء، تقدرون تسووهم للريوق أو للغداء، ترهم بأي وقت. كلش طيبة وسهلة وسريعة بثلاث مكونات بس. بعدين أوديهم للصاج وأسوي بالجهاز مال صاج، أو تريدون تسووها بالقلاية، تريدون تخلوها على الأوفن، انتو براحتكم. طلعت هالشكل وألف عافية. لا تنسون تشتركون بالقناة وتسوون لايك للفيديو وتفعلون الجرس حتى توصلكم وصفاتي أول بأول.